يا الله، بتاريخ 19/6/2026، سحب فرخ mix، الأم ماليزية والأب عراقي. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. نسحب اليوم لأن الدنيا حارة خطية. هاي البيضة طبعا بيها فرخ، هي جاهزة بس تخنقت، حرامات. الفرخ محاول يطلع بس ما قادر. هاي البياض، الحمد لله والشكر. هنا عندنا شنو؟ ثلاث ماليزيات. اللهم صل على محمد وآل محمد. عندي طيرتين وفحل. هاي مذيل طيرة الجوة، وهاي البترة بيدينا طيرة، وهذا فحل. صار راقبها بالكاميرا. هو زاوج البترة كانت وياه قديمة، بس مرات يجي يتحارش بهاي ام ذيل، يمسد لها، يچقچق لها، يطق الجناح، والطواير ما يتعاركن. انا حاطين للعزل يصفن، بعد ما ادري معقولة يزوج طيرتين ولا شي نادر هذا، بس تجهز وحدة تقتل اختها. ان شاء الله نعزلهن. خليتني خيار اليوم، قاضيات عليا خطية، حارة لين يحتاجون رطوبة. وهنا عندنا زوجها ملاية. اللهم صل على محمد وآل محمد. لاني مخاليف مال هالسنة، طيور كلش حلوة. هذا الفحل اللي قدام وذيك النثية اظنها بيها بيضة، نزل جناحاتها. خليتني عش هناك اني، وعندنا هذا العش بعد ما ادري لافات ملافات، هنا كان لافات سابقة. هذا جهزنا هذا القفص عزل بيه الماليزية، بعد ما ندري اطبقها على العراقي. عندي هنا عراقي بعنا طيرتي، هاي ما شاء الله لافة عش. اشوف لكم بالكاميرا. هذا عندنا هاي العراقي طيرتي كانت اختها الهاي الحليوة وانباعت. انا طبقت هاي عليه بالبداية وتوالفين ولقحها، طيرة هاي منتهية يعني زايفة، بس شي يذبن عراقي رجعا. هي هاي المفروض تنزوج على ماليزي، هاي امها ماليزية والفعل عراقي. الفرخ اللي راح يطلع لنا يطلع يشبهها، وحد خدود حمر عندها. كاميرا مو واضحة كان بينت جوا عينها. المهم فقلت هذا الفحل العراقي ازوجه على الماليزية ذيك اللي هناك افضل، واذا حصلنا فحل هملاية نطبقه على الماليزية يطلع فشي راقي. نحن عندنا هاي الخانة فرغت، وعندنا هاي الخانة فرغت، وذيك الباب مفتوحة. قلت اوالف هي الماليزية حطها يم العراق، من الله التوفيق. هذا عيش مال الفناجز اللي فنه بهالصورة هاي، الحمد لله. هاي الجهنمية هذه الهمي خطية حتى من الحر، وعشان ذبلانات الأوراق زعلانة من تنزل المفروض هيك تورد. هذا نبات طبيعي. هاي الجهنمية هاي من 2020 عندي تيبس وتحتي ما شاء الله. فاللي يريد يربي نبات بالسطح يتحمل الحرارة يربي الجهنمية، فشي راقي. هي ولا هاي اسمها دفلة، يمكن اسمها الدفلة. هاي الدفلة هاي الجوة. بس هاي العراق عندي انا ياكل بيها ارعن، يجيب ويكسر. سيطرته مبيضة. بس وين البيضة؟ جوا، والفيديو طالع عليكم بذاك ذيلها طالع، شوفوا ذاك ذيلها خطية. هاي بيضتها يابسة، هي المفروض اساعدها وعشان خطية. انا بصور لكم اني هاي. يلا عيني اودعناكم، نتمنى النجاح والتوفيق للجميع، واسد الباب اروح انساها. باي باي.